بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. واذكر اسم ربك سبحان الله. واذكر اسم ربك سبحان الله. واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب اصبر على ما يقولون واغلظهم هجرا جميلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا هو
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا وطعاما ذا غصة وعذابا أليما سبحان الله. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا محبتنا ذكرك سبحان الله. يوم ترجف الأرض والجبال يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا يوم ترجف الأرض والجبال
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء فطر به فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إنا تذكرة فمن شاء